السلام عليكم العائلة ديالنا، عائلة إيمانور فاشن، ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد على القناة ديالنا. اللي نبغي نقول لكم هو إيمانور فاشن محل لبيع الملابس النسائية للمحجبات وغير المحجبات، كيتواجد في شارع القدس بالقرب من كافي فراغولا و la maison رونو. مرحبا بكم كاملين معنا. وبمناسبة الجمعة البيضاء كندير هاد la vidéo وكنستغلوا الفرصة لانه كيتزامن مع راس السنة الميلاديه. اللي نبغي نقول لكم هو سنة سعيدة وكل عام وانتم بالف خير، ان شاء الله تدخل عليكم بالصحة والسلامة نتوما والعائلات ديالكم، وباش ما كتمناو بمزيد من التقرب من الله سبحانه وتعالى. وان شاء الله اللي ما حققش احلامه في 2020 يحققها في 2021، وان شاء الله باذن الله بالصحة والعافية على والله سبحانه وتعالى يا رب ترفع عنا هذا البلاء وهذا الوباء هذا ان شاء الله باذن الله، وترجع الحياة احسن مما كانت عليه. ونقدم لكم هاد القويمجات هادو شي حاجة original. مع دائما كتسولوني في التعاليق واش هذه سلعه ديال البلاد، واش هذه سلعه ديال تركيا، واش هذه سلعه ديال هادي. حنا في المحل ديال ايمانور فاشن كيتميز انه كيدير واحد المزيج ديال الاذواق وعلى حسب القدرة الشرائية ديال كل سيده. يعني كتلقاي شي حاجة عندنا ديال l'export، شي حاجة original، وكاينه شي حاجة اللي هي ديال البلاد. وحنايا في المحل ايمانور فاشن بالعكس حنا مرحبا والف مرحبا بالسلعه ديال البلاد، غير وكان كنتمناو ان الصانع المغربي يتقن الخدمة ديالو. الا كان الاتقان في العمل، الا كان tissu مزيان والخدمة مزيانه، حنا نفتخروا اننا نقولوا هاد المنتوجات هادو منتوجات ديال بلادنا. بالعكس نفرحوا بزاف ونرفعوا القبعة ونهزوا راسنا ونقولوا هذه سلعه ديال بلادنا، انها علاش انها متقونه في الخدمة. الفيديو اللي سبق هذا ديال البارح راني بينت لكم des chemises اللي ديال الدان، راه حتى هما فيهم ال grande taille، كتوصل ال taille ديالهم حتى ل 52. هادوك تيبقاو ب 180 درهم، وهادوك شي حاجة ديال بلادنا اللي كنفتخروا بها صراحه، شي حاجة متقونه وزوينه. mais هاد القوامج هادو شي حاجة ديال original. وهادو بمناسبة يوم الجمعة غادي يهبط الثمن ديالهم من 250 درهم كيبقاو ب 100 و 60 درهم. 160 درهم. خوكم نور الدين قال لكم كيبقاو ب 160 درهم. هادو شي حاجة زويونه و tissu زويون، وهادو شي حاجة سخونة ديال بصح. ها نتوما كنتمنى الثوب يكون كيبان لكم، راني حاولت نحسن من الجودة ديال التصوير. كنتمناو ندخلوها في وسط الهضرة ديالنا، تشجعونا ب like ديالكم وبال partage، وكنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة وعلى المساندة ديالكم، وحنا بكم باش غاديين. وما شاء الله على جميع les clientes اللي كيجيو عندنا، الله يعمر لهم الدار بدون استثناء. وحنا كنتقبلوا جميع الملاحظات، لان من الملاحظات كنتعلموا، والانسان من الملاحظات الصغيرة كيقدر يزيد يحسن، لان كاينين شي حوايج اللي ما كنشوفوهمش حنايا كتقدروا تشوفوهم نتوما. وهكا حتى في الحياة الشخصية ديال كل واحد، يعني الواحد يحاول يتقبل الملاحظات اللي كتكون هكا اللي كتدفعك للقدام يعني، ولكن الملاحظات يكونوا بطريقة زوينه. مرحبا والف والف مرحبا. كاين فيهم هاد اللوين. باش نرجعوا للموضوع ديالنا، كيجيو بحال هكا فيهم les poches هنايا، هادو les poches ديال بصح ماشي غير ديكور. وبالنسبة للطول راه كيجيو طويولين، يعني غير مع الجين هكايا ولا مع slim، ولا كل سيده كتفنن بالطريقة ديالها تلبس la chemise كيف ما بغات. وبالنسبة لهاد la chemise هادي راه هي نفسها بحال غير اللوينات اللي كيتبدلوا، وراه اللوينات رائعين، وكيبقى الاذواق والالوان لا تناقش، وبالخصوص الالوان. هادي في le rouge كما كتشوفوا، هادي فيها le blanc ودايزه بهاد الخطيطات هكا بالصفر والازرق، وكاين فيها هاد الخديدر هذا كتجي زويونه، وكيجيو les manches ديالها هكا مقبوطين فيهم هاد الصديفات هكا، وتا هي نفس même coupe غير la couleur اللي كتبدل. وكاين في هاد le bleu هذا حتى هو شي حاجة روعه، شي حاجة انيقه، والثمن كيف ما قلنا لكم 160 درهم بمناسبة الجمعة البيضاء. هادو راه 160 درهم، راه ثمن ماشي ممتاز، جد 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 ممتاز. كتجي فيهم هاد الدورة غزاله. كتجي la coupe ديالهم زويونه، كتجي فيهم بحال هكايا كيجيو وسخيخنين. عرفتي بالنسبة للسيدات اللي ما كيبغيوش les manteaux، هادو شي حاجة زويونه وسخيخنه. شتيها كنحاول نوريكم التفاصيل البسيطة. بحال الا راكم معنا في المحل. وكاين في هذا اللوين هذا عاوتاني، هذا الموف هذا، وداخلين فيه خطيطات هكا بال gris و noir. هادي بوحدها، هاد la chemise هادي اللي كتجي شوية قصيرة على هادي، اما هادي كتجي طويله، هادي كتجي قصيرة شويه. وهادي كتجي ما فيهاش les poches لتحت، وكيجيو les poches ديالها هاد الفوقانين هادو فيهم صديفات، وهادي كتجي ما فيهاش صديفات، كيجي هكا les poches ديالها كيجيو هكا. وبالنسبة لهنا فيها جويبات، شتي هنا فيها les poches. وها هما اللوينات ديالها، ها هما. كاين هاد الخديدر هذا مغلوق اها، وكاين هاد الخديدر، وكاين هاد الموف هذا مع ال gris اللي وريتكم، نعاود نذكرو به. هذا قلنا كيجي قصير شوية على الاخرين. وكاين هاد le bleu هذا حتى هو بحال هذاك الموف اللي فيه ال gris، ما كتجيش طويلة بزاف، كتجي زويونه. يلا ومعنا هاد le rouge هادي، ها هي هادي راه زعما هذا راه الثمن، هذا راه ما تلقاوش ابدا ابدا ابدا، ثمن جد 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 رائع. شوميز طويلة، شي حاجة زوينة سخيخنه، شوف la coupe ديالها كيفاش كتجي في الجنب، خطيرة. 160 درهم، والله الا شي حاجة رائعة. هاد اللمسة، اللون ديال les boutons. شي حاجة زويونه و tissu زويون وشي حاجة سخيخنه، une marque اللي هي معروفة. شي حاجة زويونه كيبقى فيها هاد الخديدر. وتستاهلوها حتى نتوما تبارك الله عليكم، تستاهلوا كل الخير. وهاد الخديدر هذا حمقني انا، غزال، شي حاجة زوينة، لوين مبهج، كتحسي بيه كيجلب الطاقة الايجابية. اها حنا اليوم هنا راه برعنا الرجاويين والوداديين. حتى واحد ما يبقى فيه الحال، الرجاويين والوداديين، الرجا والوداد. وكنقول لكم عائلة ايمانول فاشن سنة سعيده، الله يدخل عليكم بالصحة وراحة البال وطول العمر، ونتمنى ان شاء الله تكون داخله، وانا متاكد بانها تكون ان شاء الله احسن سنة وحسن من اللي فات، وغتكون ان شاء الله سنة سعيدة على الجميع ومليئة بالخيرات ان شاء الله. كنتمناو يا رب، كنتمناو غير الخير، وكنتمناو اي حاجة مزيانه، وكنتبشروا فيها الخير بزاف بزاف ان شاء الله. ان شاء الله نتفائلوا بالخير، غتكون ان شاء الله فرحانة بهذه السنة بزاف بزاف ان شاء الله. ان شاء الله، وعقلوا على هذا النهار هذا ان شاء الله، كنتفائلوا بالخير ان شاء الله يكون خير. وعندنا هاد السراول ديال ال survêt حتى هما بمناسبة الجمعة البيضاء، حتى هما فيهم offre، كيبقاو ب 100 درهم، زويونين، شي حاجة زويونه. وكاين في هاد اللوين هذا، في هاد ال rose، راه ماشي بحال اللي كيبان في الصورة، هو شوية مغلوق على اللي كيبان في الصورة، مرتدل هذا. المهم الثمن ديالهم هو 100 درهم بمناسبة يوم الجمعة، 100 درهم. وراه سراولات زويونين، وكيجيو هكا مقبوطين من التحت، فيهم les poches وفيهم هاد السير هكا، وراه كيلبسوا اها، وفيهم les tailles. بالنسبة les pantalons راه فيهم les tailles، بالنسبة لهادو راه standard، mais راه كيتلبسوا oversize، كيتلبسوا كبارين. شفتهم كيفاش كيجيو زويونين. ها هي شفتيها كتبان، شفتوها كتبان عريضة، ولكن هي راه كتجي زويونه، كتجي oversize. اللوينات اللي فيها هو ال noir وهاد ال rose مرتديل وال gris، وكاين حتى les tailles صغار، كاين حتى ها هي راها كانت سالت لينا، وعاود بمناسبة الاقبال عليها والطلب الكثير عليها راه عاودنا جبناها، راه فيها اللوينات اللي بغاتها وجات سولات عليها راها كاينه. هادو هما اللوينات اللي كتشوفوا هما اللي متوفرين فيها، والثمن كما ديما 100 درهم بلاصة 150 درهم. وشي حاجة سخونة، هاد الثوب كيفاش كيجي سخون وزوين. وكاينين هادو معانا، هاد التريكويات هادو حتى هما شي حاجة رائعة زويونه. كاين في هاد اللون هذا، في هاد الباج مع ال noir، وكاين في ال noir مع le blanc. ها هو كيف ما كتشوفوا حتى هو كيجي شي حاجة زويونه وسخيخنه. هادو بقات فيهم شي حاجة قليله، وان شاء الله باذن الله بهاد المناسبة راه غنخليوها غيبقاو لكم 150 درهم، 150 درهم عوض 180 درهم. شي حاجة زويونه وغزاله صراحة. ومرحبا بكم جميع، وكنعاود نقول لكم ان شاء الله سنة سعيدة بكل خير وبكل ما كتمناو، وان شاء الله باذن الله بالصحة والسلامة، ويرفعنا يا رب هاد الوباء هذا وترجع الحياة احسن مما كانت عليه. ونتمناو تدعمونا كما ديما ب like ديالكم وبال partage. وحنا معكم وانتم معنا، وسنة سعيده، والله يحفظكم.